السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب كلية العلوم جامعة الملك عبد العزيز، النهاردة إن شاء الله مع بعض مع سكند إكسام ماس 110 موديل بي. شرحنا كده الموديل إيه شرحناه. اليوم إن شاء الله موديل بي بإذن الله يكون سهل وجميل جدا. بيقول يا جماعة أول سؤال بيقول لي ليميت لما إكس تقرب من السبعة، إكس ناقص 7 على إكس تربيع ناقص 49. هعوض عوض مباشر كده مع بعض. يبقى البسط 7 ناقص 7 بصفر، والمقام 7 تربيع 49 ناقص 40 بتساوي صفر حالة عدم التعيين. طيب هنا يا جماعة أعمل إيه؟ هنا أقدر أحلل البسط، أحلل المقام بتساوي ليميت. المقام عندك فرق المربعين يتحلل إكس وإكس، 49 جذرها 7 يبقى 7 و7 واحدة موجب واحدة سالب. البسط عندك إكس ناقص 7، أختصر بس البسط مع المقام يا جماعة، ده معناه كده يبقى لك في الآخر ليميت 1 على إكس زائد 7 لما إكس بتقرب من السبعة. تعويض مباشر يبقى 1 على كام؟ 7 زائد 7 اللي هي 1 على 14. السؤال التاني أوجد ليميت 6 إكس. بيقول يا جماعة إف ليميت 6 إكس على إف إكس بتساوي 3. دي معلومة جبناها لي خلاص. أوجد ليميت إكس لما إكس تقرب من الواحد. هعمل إيه يا جماعة؟ هوزع الليميت ده على البسط والمقام. يعني هقول له هنا ليميت 6 إكس على إف أوف إكس بتساوي ليميت فوق 6 إكس يا جماعة مقسوم على ليميت اف اوف اكس في المرتين اكس بتقرب من مين؟ من الواحد. هو قال لي كله بيساوي كام؟ 3. طب 6 اكس يا جماعة أعوض مكان اكس بكام؟ بواحد. 6 في 1 ب6، يبقى البسط عندك 1، يبقى أصبح عندك كده 1 على ليميت اف اوف اكس بتساوي يا جماعة كام؟ طبعا 1 6، معلش أنا آسف، ده 6. لما أعوض بواحد يا جماعة 1 في 6 ب6 هتساوي 3 يا جماعة. ضرب تبادل طبعا، ضرب تبادلي، يبقى ليميت اف اكس ضرب 3 هتساوي، هقول لكم 3 ليميت اف اكس بتساوي 6 اقسم طرفين على 3 يا جماعة، يبقى اكس بتساوي كام؟ 2. 6 على 3 على 2. سؤال رقم 3 أوجد ليميت. ده جاب لي جذر يا جماعة. أول حاجة تعملها في حالة زي دي أقعد مباشر وأشوف. لما أقعد كده بصفر يا جماعة، مكان الإكس بصفر هتبقى هتساوي جذر 0 زائد 9 ب3. طبعا 9 يا جماعة جذر 3 يعني زائد 5 على 4. 9 زائد 3 زائد 5 8 على 4 هتساوي 2. سبوز ليميت اف اكس لما اكس تقرب من السي بيساوي سالب 3، وليميت جي اوف اكس بتساوي 4. عايز ليميت مين؟ اف اكس زائد 2 جي اوف اكس. طبعا يا جماعة الليميت بيتوزع، سواء عندك ضرب سواء جمع سواء طرح سواء قسمة بتوزع. يعني هوزع ليميت اف اكس زائد 2 ليميت جي. تمام كده؟ هو الحل هيبقى عندك هو ليميت اف اوف اكس زائد 2 ليميت جي اوف اكس. طب الاف اوف اكس ليميت بكام؟ بسالب 3. هنا يا جماعة سالب 3. طبعا هنا علامة الزائد. زائد يا جماعة ليميت 2 ليميت جي اوف اكس بتساوي 4. 2 في 4 ب8 يبقى سالب 3 زائد 8 بيديني موجب ايه؟ موجب 5. اختار موجب 5. سؤال رقم 5 بيقول لي اف اوف اكس لو اف اكس يا جماعة أكبر من الجذر 6 ناقص اكس ناقص 5 اكس تربيع وأقل من أو يساوي جذر 6 ناقص اكس تربيع. واكس أكبر من أو يساوي سالب 1 وأقل من أو يساوي كام؟ 1. يبقى النهاية يا جماعة بتساوي كام لما اكس قرب من الصفر. طبعا هو طالما ده أكبر من ده وأقل من دي، إذا النهاية اليسرى بتساوي النهاية اليمنى. هقعد بس مكان إكس بصفر، يبقى هنا أصبح الجذر عبارة عن كام؟ جذر 6 ناقص صفر في 5 بصفر، هنا 6 بس. وهنا يا جماعة نفس الشيء 6 ناقص صفر ب6. عشان يكون النهاية موجودة لازم النهاية اليمنى تساوي النهاية الإيه؟ اليسرى. طبعا يا جماعة في الآخر يساوي الدالة هتساوي النهاية هتساوي كام؟ جذر 6. على فكرة شرط النهاية فقط إن النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى فقط، لكن شرط الاتصال النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى تساوي قيمة الدالة عند الرقم اللي تحت يا جماعة اللي هو مثلا سي ولتكن سي. سؤال رقم 6 ليميت. هنا
أعوض يا جماعة مباشر، إكس بتساوي سالب، وأشوف هيجي إيه؟ سالب 2 يعني سالب 2 بأربعة ناقص 4 طبعا صفر. سالب 2 تكعيب بسالب 8 زائد سالب 2 تربيع يا جماعة ب4 في 2 برضه ب8 يا جماعة، يبقى صفر على صفر حالة عدم التعيين. طب هنا أعمل إيه؟ تلاحظوا يا جماعة في البسط المقام في حاجات مشتركة هتساوي ليميت. المشترك عندك فوق سالب 2 يبقى لك إكس زائد 2، خدت من سالب 2 يبقى لك 2. في المقام المشترك إكس تربيع يبقى لنا هنا تحت يا جماعة إكس زائد 2. هطير يا جماعة المشترك مع بعضه ده يروح مع ده، يبقى هي في الآخر هتساوي ليميت لما إكس بتقرب من سالب 2 كام؟ فوق سالب 2 المقام إكس تربيع. أعوض كده مكان إكس بسالب 2 يعني هتساوي سالب 2 على سالب 2 تربيع ب4 يعني سالب إيه؟ سالب نص. حل سالب نص. سؤال 7 ليميت يلا يا جماعة مطلوب إكس ناقص إيه؟ 10 إيه؟ لما إكس قرب من 10 طب إحنا هنرسمها يا جماعة تلاقيها أكتر من كده هنرسمه الرسم هيوضح لك كل شيء. اعتبر نفسك مرة ده غير معرف عند مين؟ عند إكس بتساوي 10 10 ناقص 10 بصفر. اعتبر هنا 10 تمام كده. هنا اسمه خط تقارب رأسي. يعني إيه خط تقارب رأسي يا جماعة؟ الدالة غير معرفة. طب هل هي غير معرفة يبقى ليست لها نهاية؟ لا طبعا. طب ليس شرط. المهم إن هي اليمنى تساوي النهاية اليسرى. طب كيف الرسمة يا جماعة؟ الرسمة بالمنظر ده كده بيقرب من محور إكس زي ما هو وهنا بيقرب من محور إكس بتساوي 10 وهنا نفس الشيء قرب من محور إكس هنا بنروح إكس بتساوي كام؟ 10. نجيب هنا مع بعض يا جماعة النهاية إكس تقرب من 10 ناحية اليمين. يمين يا جماعة كده أهو ده رايحة فين؟ قرب من 10 ده طالعة فوق لعند موجب من النهاية. لما تقرب من 10 ناحية اليسار الدالة رايحة لتحت عند سالب من النهاية. إذا النهاية اليمنى لا تساوي النهاية اليسرى، إذا هي غير موجودة أصلا. طالما النهاية غير متساوية يا جماعة اليمنى لا تساوي اليسرى أو النوت إكزيست. النهاية أصلا غير موجودة. سؤال 8 بيقول لي الدالة بتعديل التعريف اف اكس بتساوي 1 على اكس تربيع لو اكس لا تساوي 1 وتساوي 2 هي دالة ثابتة يا جماعة لو اكس بتساوي 1 تمام كده. طيب قول لي وجد ليميت اف اكس لما اكس بتساوي 1. هنا أحاول أرسم طبعا قبل ما أرسم يا شباب أحاول أعرف بترسم إزاي. الإكس تربيع بس إكس تربيع ترسم بالمنظر ده كده حرف اليو. لو قال لي هنا سالب يا جماعة سالب لتحت. طب قال لي قبلها 1 تطلع لفوق 1 يعني في الأصل 1 ناقص إكس تربيع بس تطلع لفوق كده يا جماعة تبقى هنا كده. طب نحاول نرسمها هنا بشكل تاني معلش أهو هنا 1 2 3 1 2 يبقى عندي يا جماعة عند الواحد هطلع فوق طبعا اتجاه الايه الأسفل يطلع محور إكس برضه عند النقطة من 1. طب الرسمة التانية بقول لي إيه بتساوي يا جماعة بتساوي قيمة ثابتة اللي هي 2 لما إكس بتساوي كام 1 يا جماعة عند 1 ولا بتساوي هي 2 حط نقطة بس كده وخلاص نقطة تمام. طب إيه السؤال؟ قول لي هات النهاية لما إكس بتساوي 1 يا شباب. لما إكس بتساوي 1 طبعا لازم أجيب النهاية اليسرى والنهاية إيه اليمنى. بالنسبة يا جماعة النهاية اليسرى أنا بتحرك كده من الشمال ناحية 1 أهو رقم 1 الدالة بتساوي كام؟ بتقرب من الصفر بتساوي هنا صفر تمام. طيب لو جبتها من ناحية اليمين برضه نفس الكلام ناحية الواحد كده اتجاه واحد برضه ده راح من راح على الصفر برضه رايح على الصفر. طب التعريف يفرق معايا هنا في حاجة؟ لا ميفرقش في حاجة خالص سواء هي معرفة أو غير معرفة ما هتفرق يا جماعة. أهم شيء تكون النهاية اليمنى بتساوي النهاية اليسرى بتساوي نفس الرقم اختار صفر. ليميت السؤال ده ليه قبلها في النموذج اللي ايه اشرحه تاني. قبلها يا جماعة تلاحظ عندك في قيمة مطلقة موجودة اهي قيمة مطلقة لأي دالة أقدر أقسمها جزئين يا جماعة عدد التعريف إما موجب إكس أو سالب إكس. إمتى موجب؟ لو إكس أكبر من أو تساوي صفر وسالب لو إكس أقل من أو تساوي من غير يساوي معلش أنا آسف صفر. وضحت اسمها دالة إيه؟ قيمة مطلقة. طب هنا يا شباب هنا مش إكس زائد 4 بقول له هنا بتساوي حاجتين إما إكس زائد 4 لما إكس طبعا برضه طرف ده إشارة مخالفة
لما إكس زائد 4 أكبر من تساوي صفر، والطرف الثاني يعني لما إكس أكبر من تساوي كام؟ سالب، أو بتساوي سالب إكس زائد 4 لما إكس أقل من سالب 4. واضحة؟ خلاصة الكلام يا جماعة هقسمها مرة، هاخدها حاجتين، دي حاجتين. الدالة نفسها لو دي بقت موجب إكس زائد 4 تروح مع موجب إكس زائد 4، يبقى لك بس إكس زائد 2. إمتى الكلام ده؟ لو إكس أكبر من تساوي سالب 4 أو بتساوي يا جماعة، طبعا دي لو دي سالب على موجب بقى سالب 1، الرقم ده يبقى سالب إكس زائد 2. إمتى؟ لما إكس أقل من سالب كام؟ 4. وقال لي هنا يا جماعة عايز النهاية اليسرى ولا اليمنى؟ لا اليمنى، قال لي موجب أهي، موجب، يبقى اليمنى يا جماعة، اليمنى أعوض في اللي فوق دي مكان إكس بسالب 4، اليمنى أهي سالب 4 زائد 2 هتساوي سالب كام؟ سالب 2. أختار يا جماعة سالب 2. التاني يا جماعة زي الإكس لها قاعدة، التاني لما إكس قرب من صفر لها قاعدة. عندك الليميت مثلا، ليميت ساين إكس على إكس لما إكس قرب من الصفر دي بتساوي 1، بالمثل ليميت تان إكس على إكس بتساوي كام؟ لما إكس قرب من الصفر يا جماعة برضه قاعدة بتساوي 1. طب هنا السؤال فيه تان 2 إكس، هنا بس إكس بس يا جماعة، هنعمل إيه؟ بسيطة، أكتب هنا 2 وهنا 2، ضربت في 2 وقسمت على 2 يا جماعة، محصلش حاجة، أصبحت دي كده تساوي 1، 1 ضرب 2 يساوي 2. سؤال 11 given limit لما إكس تقرب من 3 ناحية اليسار بتساوي 4، وليميت اف اكس لما إكس تقرب من 3 يا جماعة من ناحية اليمين بتساوي 0. استنتج من كده إيه؟ طبعا النهاية اليسرى 4، اليمنى 0 غير متساويتان، إذا هي ليست يا جماعة ليس لها نهاية أصلا، هو الليميت بتساوي 3، طبعا ده كلام غلط. النهاية هنا يا جماعة not exist، not exist. تمام. اللي بعده ليميت الاكس تقرب من المية يا جماعة عوض مباشر هتساوي 8 ناقص أي رقم على من النهاية يساوي 0، يبقى 8 ناقص 0 تساوي كام؟ موجب 8. سؤال 13 دالة يا جماعة كسرية، قلنا في حالة الكسرية لما يكون النهاية راح إلى من النهاية أو مساوية من النهاية أشوف الدرجات، لو البسط أكبر من المقام من النهاية يا جماعة حسب الإشارة في الأس هنا والإشارة هنا، لو المقام أصغر أكبر بتساوي 0 في جميع الأحوال. لو نفس الدرجة آخد معامل رئيسي للبسط مع معامل رئيسي للمقام. هنا يا جماعة الدرجة الثالثة وهنا الدرجة الرابعة، البسط أقل بتساوي 0 وأنت مغمض، سواء هي موجب من النهاية أو سالب من النهاية بتساوي 0. سؤال 14 use the graph below to estimate limit. أقول يا جماعة أقدر النهاية لما إكس تقرب من سالب 3 بس من ناحية اليمين. هنا يا جماعة في الرسم كده سالب 3 يا جماعة فين؟ هنا يا جماعة ناحية اليمين، خلي بالك أنا سالب بتساوي كام أصلا؟ هنا الدالة معرفة أهي، ما يهمنيش تعريف في حالة النهايات، لكن النهاية من ناحية اليمين لما أقرب من 3 من ناحية اليمين كده بتساوي رقم ده، برضه من ناحية اليسار بتساوي نفس الرقم 9 ضغط 9. تمام كده؟ يبقى النهاية اليمنى بتساوي النهاية اليسرى بتساوي 9، أختار 9. سؤال 15 بيقول لي هوريزونتال اسيمبتوت يا جماعة خط التقارب الأفقي، وده خط تقارب أفقي. الأفقي يا جماعة غير الرأسي، الأفقي يعني واي، على طول تقول واي، وله كم حالة؟ له 3 حالات. لو درجة البسط أكبر من المقام يبقى غير موجود أصلا، لو درجة البسط أقل يبقى واي بتساوي 0. لو متساويين آخد المعامل الرئيسي فوق مع المعامل الرئيسي تحت، زي كده عملنا. شوف مثلا ده أس 1 أس 1، يبقى لو في نفس الحل يعني بفرق هاخد 6 على 2. واضح؟ طب هنا يا جماعة درجة البسط الدرجة كام؟ متقوليش الدرجة التانية، لا الأولى عشان في جذر، الجذر مع التربيع يروحوا مع بعض يا جماعة. لما نجيب معناها الدرجة الأولى هنا في الآخر هيبقى إكس، يعني مقام الرقم إكس، وعاملها بكام؟ ب4؟ لا بجذر ال4، بس أقول له القيمة المطلقة
4 لأن ممكن يكون موجب ممكن سالب. معلش ممكن ده جذر 4 جذر 4 يعني هتساوي موجب وسالب 2 والمقام 2 يا جماعة. طبعا 2 بعد كده راح مع بعض هتساوي موجب وسالب إيه؟ 1. أختار طبعا هو واي مينفعش إكس. أي هوريزونتال واي أي فيرتيكال. هنا يا جماعة الفيرتيكال افتكرها لكن هنا إيه؟ هوريزونتال. سؤال 16 جيب لي يا جماعة ليميت إكس راح من هي اتفقنا من شوية قلنا إيه؟ حسب الدرجة درجة البسط تساوي درجة المقام أهي هنا أس 1 هنا أس 1. أحسن المعامل الرئيسي على البسط مقسوم على المعامل الرئيسي المقام يبقى 6 على 2 هتساوي كام؟ 3 موجب. سؤال 17 ليميت الإكس قرب من 2 من ناحية اليسار يا جماعة. الكلام ده دي لازم رسمة على طول ترسمها. طبعا عندك خط تقارب رأسي طبعا ده صفر يا جماعة. عن إكس بتساوي كام عندك الحالة دي؟ عندي حلين هنا خلي بالك. المقام هيتحلل يبقى عندك 12 مقسوم على كام؟ فرق مربعين. إكس ناقص جذر 4 2 وإكس زائد 2 يعني عندي خطين تقارب رأسي يا جماعة. عندي موجب 2 وسالب 2 هذا خط يا جماعة. خط تاني هنا موجب 2 دي 2 ولا 2 تمام. طيب رسمة عاملة ازاي؟ بالمنظر ده كده شباب. دايرة المقلوب معروف المقلوب بالمنظر ده واللي في النص جاية كده. طبعا تحت هنا سالب ما لا نهاية تحت فوق موجب ما لا نهاية. طب السؤال فين؟ لما نقرب من 2 من ناحية اليسار 2 موجب يا جماعة من اليسار ماشي كده. قرب كده بتروح فين؟ شوف تنزل راح على سالب ما لا نهاية. هختار سالب ما لا نهاية. فيرتيكال اسيمبتوت اللي هو معامل ايه يا جماعة؟ فيرتيكال اسيمبتوت اللي هو خط التقارب الرأسي. الرأس أجيبه ازاي؟ من المقام اللي يخلي المقام بصفر ايه؟ لو إكس زائد 4 تبقى بصفر يبقى إكس بيساوي كام؟ سالب 4. وقلنا قبل كده لازم فيرتيكال يبقى إكس هوريزونتال يبقى واي. أختار ليميت إكس راح المعنى يا شباب. هنا درجة البسط أكبر من المقام دي التالتة لكن ده التاني يا جماعة. وأنت مغمض خد بالك بقى هي موجب وأنت مغمض يبقى صح. ليميت إي أس إكس إكس تقرب من سالب منها يا جماعة بتساوي صفر. لازم أكون عارف شكل الرسمة عاملة إزاي. طبعا ده يا جماعة دالة أسية. الإي عدد في الأول والآخر هو عدد 2 وكسر عدد 2 أس حاجة مثلا عاملة إزاي يا جماعة؟ المنظر ده كده مر بصفر وواحد هنا تمام. طيب لما نقرب يا جماعة من سالب من النهاية إكس راح سالب من النهاية يعني أنا ماشي كده خلي بالك إكس راح ماشي كده. ده اللي راح فين؟ بتقرب من الصفر. قرب من الصفر إجابة صحيحة. سؤال 21 هلا بعدد التعريف بيقول يا جماعة بتساوي بي إكس تربيع لو إكس أكبر من أو تساوي سالب 2 وبتساوي زائد 6 لو إكس أقل من سالب 2. ذا نمبر بي سوزات يا جماعة اف إكس تكون متناقص يعني عشان تكون متصلة الدالة دي لازم النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى. بالنسبة للنقطة يا جماعة اللي هو إكس بتساوي كام عندك؟ سالب 2. يبقى أقول له كده البي إكس تربيع لازم تساوي إكس زائد 6. طلع الإكس بكام؟ بسالب 2 يا جماعة. تربيع ب4 يعني 4 بي هتساوي سالب 2 هنا زائد 6 يعني 4 بي تساوي 4. اقسم على 4 طرفين البي لازم تساوي كام؟ 1. البي بتساوي موجب 1. سؤال 22 اف واي بتساوي ساين اكس زائد 3 مع الاكس زائد 20 then the function is continuous من ايه؟ متصلة فين يا جماعة؟
هنا متصلة نفس الكلام بالظبط، التعريف وعلامة التعريف امتى تكون معرفة؟ في جميع الأحوال من جميع الآر ما عدا إيه؟ اللي يخلي المقام بصفر. اللي يخلي المقام بصفر يا جماعة إكس بتساوي -20، يبقى هي الآر ما عدا -20 متصلة عند كل النقطة دي، غير معرفة عندها أصلا. طيب the relation function is continuous whoever is defined that continuous on its range. ينفع يا جماعة متصلة على جميع مداها؟ لا طبعا متصلة على جميع إيه؟ مجالها الدومين. معلش خط وحش، يبقى هنا غلط يا جماعة، الحل إيه الصح؟ إن اتس دومين تكون متصلة تكون معرفة على جميع إيه؟ مجالها. if f of x is continuous from the right، خلي بالك متصل من ناحية الإيه؟ اليمين، لما x يبقى سالب واحد such that النهاية يا جماعة من ناحية اليمين -1 بتساوي كام؟ 7. يبقى اف الدالة بتساوي كام؟ لازم برضه تساوي 7. ليه؟ لما تكون متصلة لازم النهاية تساوي قيمة الدالة عند نفس الرقم يا شباب. واضحة؟ اختار 7. 25 the function of x بتساوي 1 x تكعيب is discontinuous at x بتساوي 0. طبعا غير متصلة عند x بتساوي يا جماعة 0. طب ليه؟ لأن أصلا غير معرفة عند الصفر. لكن because f of 0 is defined، طبعا لا، f of 0 is undefined. هي الصح، يبقى الإجابة هنا خطأ. نهاية الثابت سواء هي بتقول أي رقم أيا كان، بس هو الثابت نفسه. الثابت نفسه سواء هنا حتى أي رقم، حتى لو هنا نهاية نفس الرقم. لين إكس يا جماعة، لو إكس قرب من الصفر لازم تكون عارف شكل رسمة اللين أو اللوج، يعني نفس المعنى بالظبط يا شباب، نفس المعنى. اللوج عامل ازاي؟ أول هنا يا جماعة المنظر ده كده، هي معكوسة الاتنين الدالة الأسية. واضح؟ طيب نشوف كده لما إكس قرب من كام يا شباب؟ إكس قرب من الصفر ناحية اليمين، صفر يا جماعة، صفر بالنسبة ناحية اليمين، راح أبين الدالة نازلة لتحت لحد سالب ما لا نهاية. اختار يا جماعة سالب ما لا نهاية. السؤال 28 the function of x بتساوي جذر x تربيع ناقص 25 is continuous، يعني متصلة. متصلة امتى يا شباب؟ متصلة في المنطقة اللي فيها تعريف لها، المعرفة فيها بس. خلاص كده؟ طب ده جذر يا جماعة، معناه إيه؟ متصل إمتى؟ معرف إمتى؟ لما يكون ما تحت الجذر أكبر من أو يساوي 0. لو جيت يا جماعة تحللها في مربعين يبقى إكس ناقص 5 وإكس زائد 5، يعني الجذرين كام وكام؟ الجذرين -5 و5. طيب خدنا قاعدة بيقول لك ما بين الجذرين عكس إشارة إكس تربيع، هنا موجب جذرين سالب يا جماعة، يبقى هي عكس، يبقى ده بره موجب، يبقى ده بره جواب موجب، فعندنا موجب من النهاية، هنا سالب ما لا نهاية. واضح كده؟ إذا هي معرفة من فين؟ معرفة من سالب ما لا نهاية حد -5. خلاص كده؟ طبعا -5 على برضه يعني مغلقة. اتحاد كمان من 5 إلى كام؟ إلى موجب ما لا نهاية. ده فرض يا جماعة التعريف، اختار. طب ليه قلت هنا يا جماعة معلش بسرعة كده؟ ليه قلت دي مغلقة مش ليست مفتوحة؟ ليه؟ لو حطينا إكس ب5 هيديني جذر 0 وجذر 0 ب0، إذا هي معرفة عند -5 ومعرفة عند موجب 5 فهو مغلقة. سؤال 29 بيقول لك إذا function of x بتساوي زائد 3 لما x أقل من أو سالب 1 وبتساوي 2 أس x يا جماعة دالة أسية لما x أكبر من كام؟ من -1. دالة بعدد التعريف. الأسهل شيء عندك الرسم يوضح كل شيء، حاول ترسمها. نقول مثلا 1 2 3 1 2 3 2 3 كده. نرسم طبعا دالة خطية يا جماعة، دي خطية عند x بتساوي سالب 1، الدالة بتساوي كام؟ سالب 1 زائد 3 بتساوي 2. سالب 1 معايا 2 هنا، أعمل دايرة مغلقة. طب ناخد حاجة أقل من سالب 1 مثلا سالب 2، سالب 2 زائد 3 بتساوي 1، يعني سالب مع 1. هنا أقدر أوصل عادي كده رسمنا. طب التانية يا جماعة عاملة إزاي؟ الدالة دي أسية يا شباب، رسمتها في الأصل عاملة كده، خلي بالك بتقرب محور إكس بس ما تنطبق عليه من النقطة 0 و1.
طيب بالنسبة لدي آخد معانا سالب واحد، انت اللي ملأ من هنا يا جماعة وغير معرفة، تمام كده وطالعة بالمنظر ده كده. طيب بقول لك هنا سؤال يا جماعة، سؤال: هل continuous from the left at x بتساوي سالب واحد؟ امتى تكون يا جماعة continuous؟ لما تكون معرفة على سالب واحد ومعرفة على اليسار، على اليسار ده ليفت. طبعا عندنا سالب واحد معرفة على اليسار متصلة المعرفة كلها، بعطينا الإجابة صحيحة. سؤال 30 الأخير يا شباب، بقول لك هنا ليميت تان إكس، لما إكس تقول إلى ما لا نهاية باقي على 2 يا جماعة بتساوي موجب ما لا نهاية. دي برضه هيبان بالرسم أحسن، ما تحفظش حاجة، حاول ترسم. طبعا ده يا جماعة ده تان أرسمها إزاي؟ هنا باقي على 2، هنا سالب باقي على 2، هنا باي، وهنا سالب باي، وهكذا يا شباب. طبعا عند ساين أو تان صفر، تان صفر بكام؟ بصفر، رسمة عاملة كده، تان صفر بصفر، وتان باي يا جماعة بصفر، وتان باي سالب باي برضه بصفر يا شباب. طب هنا في خطوط كده اسميها خط ايه؟ التقارب كده يا جماعة، خط التقارب. هنا برضه خط التقارب عند باي بتساوي كام؟ 2، واضح؟ طب لما تقرب من باي على 2 ناحية، قال لك هنا شرطة اهي سالب يا جماعة، سالب من باي على 2 من ناحية اليسار، هنا يعني هنا ماشي كده ناحية اليسار كده، راح فين دالة؟ طالعة لفوق عند موجب ولا نهاية. أخطأ من يبقى يا جماعة إجابة صح، والسلام عليكم.